اليوم راح اسوي لكم الفرق بين الكباب العراقي والكباب السوري. تعالوا نشوف ياهو كباب اطيب. راح ابلش بالمقارنه بالكباب العراقي ومطعم الحجي. حطون لايك لهذا الفيديو وتعالوا وياي. الكباب العراقي يحطون مع اللحم المثروم ليه او دهن على مود يطل اللحم نكهه وطعم كلش غني ويريح اللحم اثناء الشوي. طبعا عندنا خبز التنور جدا مشهور بالعراق، اسمه خبز تنور عراقي، طعمه كلش طيب. وطلبنا صينيه مشكل مشاوي عراقيه مع الرز، وبصراحه شكلها كلش يشهي. طبعا اني مو وحدي، جبت ويا صاحبي علاء من سوريا من الشام، وهو راح يسوي وياي المقارنه. وعلمت علاء يسوي لقمه حيدريه. طبعا اللقمه الحيدريه مختصين بها بس العراقيين واكثر العراقيين يعرفوها. وبصراحه علاء تونس بالاكل وحب الخبز العراقي مالتنا مال تنور، ولك عيني اضرب علاء كلك حركات. وبصراحه المشاوي مالتنا طعمها خرافي. هذا تمن برياني بصراحه كان طعمه كلش طيب ومنطنكه للاكل كلش خرافيه. وهنا أنا قررت اسوي لقمه حيدريه وادلل نفسي، ولك عيني هالمره مو امعط اضرب. هذا لبن عيران، بالعراق احنا نسميه لبن اربيل، طعمه كلش طيب. وهذا اللبن مال اربيل، لبن اربيل واحد عراق واحد اوروبا. وهسه اجينا على المطعم السوري اسمه مطعم الربوه. اول ما قعدنا ضيفونا عصير طبيعي مال مانجو، ولك عيني اضرب. راح يسوي لنا 3 انواع كباب سوري، واحد اسمه كباب ديري، واحد اسمه كباب حلبي، واحد اسمه كباب اورفلي. الكباب الديري كلش قريب على الكباب العراقي، بس يحطون ليه او دهن اقل، ويحطون مع اللحم المثروم بصل. والكباب الحلبي تقريبا نفس الشيء بس يضيفون عليه بهارات خاصه بيه. والكباب الاورفلي نفس الحلبي بس يضيفون وياه قطع مال باذنجان. وهسه صار لازم اجرب الكباب السوري. حطيت الخبزه هاي مال تنور اسمها هاي الخبزه محمره، وبصراحه كان طعمها كلش طيب مع الكباب. وحطيته هنا بالثوم، وبصراحه الطعم ما ينشبع من عنده، كلش طيب اضرب. انطيت العلاء هاي الخبزه اسمها محمره، وقلت له سوي لقمه حيدريه بالبابا غنوج. وبصراحه هنا علاء حب الاكل مالتهم، قال لي علوش ما راح تتندم اذا جربت الاكل مالتنا. وبصراحه مثل ما قال لي علاء وانا ما تندمت، لان الطعم مال الاكل السوري والمشاوي السوريه بصراحه طعمها كلش طيب. كل واحد يحب الاكل مال بلده، بس انا بصراحه العيران مالتهم كلش عجبني، كان طعمه تقريبا نفس الطعم مال اربيل. وهنا أنا وصلنا لنهايه الفيديو. هسه صار لازم نقيم الكباب العراقي والكباب السوري. بصراحه الكباب العراقي مالتنا مال اهل الرافدين يخبل ويجنن. الكباب السوري بصراحه بدون مجامله كلش طيب، بس يبقى العراق نمبر 1 والكباب السوري كلش طيب. لا طبعا هلا انا لانه اول مره بجرب الكباب العراقي، نكهته والطعمه معروف دوليا الكباب العراقي. اللي عجبني اكثر شيء الخبز التنور معه بصراحه. انا كواحد خبز التنور مالتنا يخبل. خبز التنور العراقي مع الكباب العراقي ونكهته كان طيبه، بس يعني والله الكباب السوري طيب، ما بقدر نتعود عليه يا جماعه. اكتبوا لنا انتم بالتعليقات يا الاطيب الكباب العراقي ولا الكباب السوري. سلام.